شوفي خلاص رجاء بكفي، مو وقته هذا الحكي نهائيا. في موضوع مهم بدي خبرك اياه. شو حكيت عمي؟ قلت سام عايش. شو رأيك انه نخبرها؟ منار شوفي، بدي تجيب لي البنت بكره. امرأة. شكله فات الأوان خلاص، أنا غرقت بالقصة من ورا تخبيصكم. يومياً 6:45 المساء على MTV.